السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معاكم النهاردة. إن شاء الله هنتكلم عن موضوع الإيدز أو ال HIV. طبعا هناك فرق ما بين كلمة HIV وإيدز. HIV هو الفيروس اللي بيهاجم الإنسان، أما كلمة إيدز دي معناها إن الإنسان انهارت الدفاعات بتاعته وأصبح عنده نقص مناعة مكتسبة. والحكاية دي بتحصل بعد مثلا 10 12 سنة من دخول فيروس ال HIV لجسم الإنسان. احنا عندنا أساسا نوعين من الفيروس اللي هو ال HIV، HIV 1 و HIV 2. واحنا اكتشفنا المرض ده سنة 1981 تقريبا. وال HIV ده بيجي عن طريق 3 طرق مهمين. من ناحية الجنسية، ودي أهم طريقة عندنا في بلادنا. والناحية التانية من ناحية الأدوات الجراحية الغير معقمة، أو الشك عن طريق الإبر، زي الناس المدمنين لما من واحد بياخد حقنة يديها لزميله ويكون مصاب وكده، وينتقل المرض من شخص مصاب لشخص سليم. والموضوع الثالث بينتقل برضك عن طريق الأم للطفل، إما عن طريق الحمل نفسه أثناء فترة الحمل، وإما عن طريق الولادة، وإما عن طريق الرضاعة. وبالتالي فاحنا عندنا كذا طريقة ينتقل بيها المرض من الشخص السليم، من الشخص المصاب للشخص السليم. ولكن ناخد بالنا من حاجة، كان زمان بنقول بينتقل عن طريق الدم ومشتقاته. دلوقتي لا، طبعا دلوقتي يعني في خلال ال30 سنة اللي فاتوا حصل تطور كبير في موضوع نقل الدم، وأصبح صعب جدا جدا أنه ينتقل هذا المرض عن طريق الدم. نفس الموضوع كان بنقول برضك أن في منتهى الصعوبة أن ينتقل عن طريق نقل الأعضاء. دلوقتي في تطور كبير في الفحوصات وكده، وبالتالي أصبح المرض صعب جدا أنه ينتقل من شخص مصاب لشخص سليم عن طريق نقل الأعضاء، لأن احنا بنعمل برضك فحوصات كاملة لهذا الموضوع. طيب بالنسبة للمرض، احنا عرفنا دلوقتي طرق نقل العدوى. آه، برضك في بعض الناس بتسأل: هل الأحضان ممكن تنقل المرض؟ لا. هل البوس ممكن ينقل المرض؟ لا، نادرا نادرا، لكن في الغالب لا. طيب هل مثلا لو انا مثلا لمست عرق واحد او بول واحد او البراز بتاع شخص ما او الدموع بتاعت شخص ما مصاب، هل انا ممكن يحصل لي المرض؟ لا برضك، لم يثبت انتقال المرض بهذه الطرق. طب بالنسبة لنقل الحشرات، مثلا لو بعوضة قرصت واحد مصاب، هل ممكن أنا لو هي قرصتني أصاب؟ لا، برضك ثبت إن هي الحاجات دي كلها غير معدية ولا ينتقل عن طريق المرض. طبعا بالنسبة لموضوع الجنس الفموي، الجنس الفموي اللعاب نفسه ما فيهوش الفيروس وغير معدي، لكن في بعض الأحيان النادرة، لو يعني كان يعني قبلة جنسية عنيفة جدا وأصبح الموضوع في عض أو في دم، ممكن ساعتها، وده أمر نادر. طيب برضك حمامات السباحة، هل هي معدية؟ هل تنقل؟ لا، برضك حمامات السباحة لا تنقل المرض. كل الحاجات دي كلها طبعا تهمني ان احنا ننشرها ونوعي الناس بيها، لان مشكلة المرض ده ان الناس خايفة من هذا المريض، وبالتالي خوفهم من هذا المريض بيتولد عند الشخص دوت زي احساس بوصمة عار، وبيبقى خايف ان الناس تعرف ان هو مريض ايدز. طبعا الموضوع ده بيعمل لنا مشكلة كبيرة جدا جدا، لان المريض ده لما ما بيقولش للدكتور بتاعه ان هو مريض، او بيروح لدكتور السنين ويعمل عملية مثلا في اسنانه او عملية جراحية بسيطة خراج او كده، وما بيقولش
ان هو مريض ايدز، او مش هنقول بقى كلمة ايدز، هنقول كلمة اتش اي في، لان الايدز ده بيبقى اساسا زي ما قلنا مرحلة متأخرة من المرض. هنقول ان هو اتش اي في. طبعا المريض اللي هو اتش اي في ده، واخد بالك، بيبقى خايف ان الناس تعرف ان هو عنده المرض، وبالتالي احنا بننصح الناس كلها ان هي تعتبر ان هذا الفيروس وهذا المرض هو مرض قابل لان احنا نتعايش معاه. مفيش اي مشكلة خالص خالص. وده بيدي اطمئنان للمريض، وبيدي اطمئنان لأهل المريض. لازم يبقوا أهل المريض فاهمين طرق العدوى. طبعا لو في موظف عنده اتش اي في وبنشتغل معاه، هل في مشكلة ان احنا ناكل ونشرب معاه؟ لا، مفيش اي مشكلة خالص، لان المرض لا ينتقل عن طريق الطعام والشراب. طب ينتقل عن طريق النفس؟ لا، لا ينتقل عن طريق النفس. طيب، يبقى اذا مفيش اي داعي ان احنا نخاف من هذا الموظف او من هذا الطالب في المدرسة. يعني زمان كانت الطلب لما نعرف ان في طالب موجود في مدرسة عنده اتش اي في، للاسف الشديد الطلبة كانوا بيعايروه، ما بيروحش المدرسة. لو في موظف زمان كان عنده اتش اي في وزملائه عرفوا، ممكن يترفد من شغله. لكن دلوقتي الوضع اختلف. لازم نبقى فاهمين ان ده فيروس زيه زي اي فيروس، بل بالعكس. فيروس الاتش اي في احنا بنديله حبايه واحده في اليوم، يبقى كويس جدا جدا، وحالته الصحيه كويسه، ويبقى غير معدي للي حواليه. يعني نسبه العدوى اللي حواليه بتقل جدا جدا جدا، وخصوصا مثلا في الممارسات ما بينه وما بين زوجته الجنسيه وكده. يعني بيوصل الفيروس في الدم لزيرو. صحيح بيبقى كامن في الجهاز الليمفاوي بتاع الجسم، لكن هو كده دلوقتي أصبح غير معدي، وبالتالي ممكن يعيش حياته بطريقة طبيعية. طيب احنا عرفنا دلوقتي ان ايه هي طرق العدوى، وبنلخصها ان هي عن طريق الجنس، عن طريق الدم والادوات الجراحية الغير معقمة، والسرنجات اللي هي تستعمل مرة واتنين وكده، اللي هي غير معقمة. ونمرة 3 عن طريق الأم الحامل مثلا للطفل الجنين. وزي ما قلنا، كل ما اكتشفنا المرض بدري، كل ما كان فرصة المريض في العلاج ممتازة. أحب أنوه إن إحنا لغاية دلوقتي بالنسبة لهذا المرض لم نكتشف دواء أو عقار معين ينهي أو يشفي شفاء تام. لكن الأقراص اللي موجودة حاليا بتدي نتائج ممتازة، وفي نفس الوقت النتائج دي بتخلي المريض حالته الصحية كويسة، وما تجيلوش أعراض الإيدز اللي احنا قلنا عليها، اللي هي بتيجي بقى في المراحل المتأخرة. ده لو أهمل العلاج وما خدش العلاج بتاعه، ساعتها بقى بيجيله الإيدز، اللي هو انهيار تام في المناعة بتاعته. طبعا احنا بنشجع جدا على ان هذا المريض ياخد العلاج بتاعه بانتظام، ويتعايش مع المجتمع بطريقة طبيعية. ومفيش اي مانع ان اللي حواليه يبقوا عارفين ان هو عنده ايدز. دي مش وصمة عار، مش في ناس بتعتبرها ده عقاب الهي، ان هو عمل حاجة مش كويسة مثلا وعشان كده جاله ايدز. احنا اساسا من الناحية الطبية مش هنتكلم في الناحية الدينية، لكن احنا كمجتمع لازم ننشر ما بين الناس ان ده مرض عادي. لازم ان احنا ناخد الامور ببساطة معاه. طبعا ما بنقولش ان احنا اساسا يعني ان هو يعني امن تماما، لا، بس احنا ناخد بالنا من دمه. يعني مثلا ما نستعملش الموس اللي هو بيستعمله، ما نستعملش ادوات الحلاقة اللي هو بيستعملها، ما نستعملش المقص اللي هو بيستعمله. زيه زي فيروس سي وفيروس بي. نبقى واخدين بالنا فقط لا غير. وبالنسبة للممارسات الجنسية،
بنشجع المريض على استعمال الواقي الذكري. نلاحظ برضك ان موضوع الطهارة ده بيقلل خالص من فرص نقل المرض. وفي دول كتير في افريقيا بقت تشجع الناس على الطهارة، طهارة الذكور والختان بتاع الذكور، لان ده ادى الى ان انتشار المرض يبقى اقل شوية. طيب بالنسبة آه، لل- لهذا المرض مضاعفاته ايه؟ المضاعفات بتيجي عن طريق انهيار الجهاز المناعي بتاعه، لان هو الفيروس نفسه بيهاجم خلية معينة اسمها سي دي 4، ودي نوع من انواع الخلايا اللي تبع الليمفوسايتس. الليمفوسايتس دي بتنقسم لتي ليمفوسايت وبي ليمفوسايتس. التي ليمفوسايتس دي في منها السي دي 4. السي دي 4 دي خلية ذكية، وهي اللي بتتحكم او المايسترو بتاع الجهاز المناعي في جسم الانسان. نلاحظ ان الجهاز المناعي بتاع جسم الانسان هو اللي بيتذكر الفيروسات اللي دخلت جسم الانسان او البكتيريا اللي دخلت جسم الانسان، وهو اللي بيطلع يعني المقاومة ضد هذه الميكروبات. فلما تصاب اهم يعني خلية من خلايا الجهاز المناعي دهوت اللي هي سي دي 4، طبعا بيحصل انهيار في الجهاز المناعي بتاعنا، وبيجي لنا بقى امراض نسميها احنا ميكروبات انتهازيه. زي ايه الميكروبات الانتهازيه دي؟ يعني ميكروب زي الفطريات اللي هي الكانديدا. نلاقي ان فم الانسان او فم المريض مليان اللي هو البياض ده بتاع الفطريات، وطبعا بينتشر للجهاز الهضمي بوجه عام. يعني المريء بتاع الشخص ده بيبقى مليان فطريات، وطبعا ده بيؤدي الى ان المريض ده ما بيعرفش ياكل. كل ما يجي ياكل الفم ده مش متحمل وفي قرح في الفم. برضك هذا المريض بيعاني من حاجة اسمها توكسوبلازموزيس. والتوكسوبلازموزيس ده نوع من انواع الجراثيم اللي بتصيب عدة أجزاء في جسم الإنسان، منها الكبد، منها الطحال، منها الشبكية بتاعة العين، وبتأثر على المخ كمان بتاع جسم الإنسان. الشخص العادي ما بيحصلوش حاجة لما بيصاب بالتوكسوبلازموزيس، لكن مريض نقص المناعة لما بيجيله توكسوبلازموزيس بيتأثر وبتجيله مضاعفات خطيرة، ممكن يصاب بالعمى من التوكسوبلازموس. طيب في مرض تاني اسمه نيموسيستس كارنياي نيمونيا. ده التهاب رئوي بيصيب الرئة بتاعة مريض الإيدز. الشخص ده بيبقى عنده كحة جافة ومش قادر ياخد نفسه، وفي نفس الوقت نسبة الأكسجين بتبقى قليلة في الدم. ولما نعمل أشعة بنلاقي تكيسات الدكتور بيعرفها وبنشخص بيها المرض. طبعا لو لقينا مريض شخص عنده نيموسيستس كارنياي بنفكر اكتر ان هو عنده ايدز. لما بنلاقي مريض عنده كانديدا او فطريات كتيره في الفم نقول لا ده عنده نقص في المناعه وبنفكر اكتر في الايدز. لما بنلاقي الدكتور بتاع العيون لما بيكشف على العين وبيلاقي اشتباه توكسوبلازموزيس نقول لا المريض ده احتمال يكون عنده ايدز. طيب كل الحاجات دي هي اللي بنسميها ميكروبات انتهازية. الميكروبات الانتهازية دي بتصيب جسم الإنسان لما تنهار المناعة بتاعته. يعني لما توصل السي دي 4 لأقل من 200 في الميكرو لتر المكعب. يعني طول ما هي عالية وفوق ال 200 طول ما الإنسان بيتمتع بمناعة معقولة، ما يحصلوش الاورام ولا يحصل له الميكروبات الانتهازيه. اقل من 200 ده دخل في ايدز. ايدز يعني نقص في المناعه المكتسبه، وبالتالي هو معرض لاورام ومعرض لميكروبات انتهازيه. طبعا في بعض
المرضى احنا بنعرفهم من الهربس، نلاقي فسافيس كتيرة حوالين الفم، وطبعا القرح، والمريض مش قادر ياكل، يا اما من الفطريات اللي موجوده اللي هي الكانديدا، او من مرض الهربس اللي منتشر في جسمه، او ساعات بيبقى حوالين الفم بغزاره. وبالتالي المريض ده احنا بنشك فيه، نقول اه والله ده ممكن يكون عنده اتش اي في، وبالتالي المفروض نعمل له تحليل نشوف الدنيا فيها ايه. طيب بالنسبه بقى للاورام، المريض بتاع الايدز ده معرض لانواع من الاورام زي كابوسي ساركوما، وده نوع من انواع الاورام، عباره عن زي حبيبات بتظهر في جلده، في معظم الاحوال بيبقى لونها بنفسجي. وهذه الحبيبات غير مؤلمه، وفي نفس الوقت لما الدكتور الجلديه بيشوفها بيعرف ان دي كابوسي ساركوما. طبعا عشان نتاكد بناخد عينه، وبالتالي بنشك ان المريض ده عنده ايدز. نفس الموضوع في موضوع اورام الليمفوما، يعني مثلا مريض عنده بيركة ليمفوما. البيركة ليمفوما دي اول ما بنشوفها بنعرف ان ده مريض احتمال كبير يكون عنده ايدز. او البرايمري ليمفوما في المخ، برضك لما بنشوف برايمري ليمفوما في المخ او بنفكر ان ممكن العيان ده يكون عنده اتش اي في او ايدز. السيدات اللي هم عندهم سرطان في عنق الرحم، ده بيبقى ناتج من بابيلوما فيروس، نوع من انواع الفيروسات، وده برضك ليه علاقة بالإبشتاين بار فيروس. واحنا اساسا السيدة دي بتشتكي من بيحصل ألم في الحوض، وساعات بيحصل دم من المهبل، او اثناء العلاقة الزوجية برضك بيحصل شوية دم. لما بنشك في سرطان عنق الرحم وبناخد عينة او بناخد مسحة من العنق الرحم، ويتبين ان هي عندها سرطان عنق الرحم، بنشك ان هي يكون عندها اتش اي في، وبنعمل التحليل عشان نتأكد. اذا الايدز اللي هو المرحلة المتأخرة من الاتش اي في ده زي ما قلنا بيصاب الشخص بأورام متعددة، أو بيصاب بميكروبات انتهازية بتهاجم جسم الإنسان. طيب زي ما اتفقنا، هو ال HIV نفسه ساعات يعمل أمراض، يعني هو مش معتمد بس على الميكروبات الانتهازية أو معتمد على الأورام، لا، هو ساعات يؤدي إلى HIV مثلا ديمنشيا، يعني بيؤدي إلى الجنون، أو في بعض الأحيان يؤدي إلى نوع من أنواع الالتهاب بالمخ، نسميه HIV انكفالوباثي، أو HIV wasting syndrome. المريض ده بيبقى عنده إسهال متكرر، يعني هو مش قادر يخرج حتى من البيت أو يروح شغل أو يروح في أي مكان، ده هو عنده كل شوية إسهال متكرر، وبالتالي جسمه ما بيستفدش من الأكل اللي هو بياكله، وبالتالي بيحصل له ضعف عام وهزال. ولما بنتابع الوزن بتاعه دايما في النازل، وزنه دايما عمال يقل. كده فهمنا فكرة عن موضوع الأعراض بتاعة ال HIV، وموضوع الفرق ما بين كلمة HIV وموضوع الإيدز. طيب في نقط مهمة جدا المفروض برضك نبقى عارفينها. لما بيكون عندي مريض HIV، أنا لازم أعمل اختبار للضرن، لأن ده برضك من ضمن الأمراض اللي ليها علاقة بالمناعة. لازم أعمل اختبار فيروس بي وفيروس سي برضك، لأن أساسا إيه اللي يمنع إن هو طالما جاله مثلا عن طريق الدم أو كده، أو خد حقنة ملوثة. أنتوا عارفين طبعا في بعض الأحيان المدمنين
بيتبادلوا الحقن بتاعة المخدرات، وبالتالي ممكن ينقل فيروس بي وسي. فانا العيان الاتش اي في لازم اعمل له بردك اختبار فيروس بي واختبار فيروس سي. دي نقطة. النقطة التانية، العيان ده آه، مهم جدا ان احنا نعمل له سبورت مادي واجتماعي. يعني احنا بنشجع الجمعيات الاهلية على انها تراعي هؤلاء المرضى اللي هم عندهم ايدز، وبنشجع الاهل برضك ان هم يراعوا اذا كان في مريض عندهم ولا حاجة عنده ايدز، لازم يبقوا واخدين بالهم. حد يعمل له اكل، حد يعمل له شرب، حد يساعده في الدخول للحمام. طبعا هو بيوصل لمرحلة ان هو بعض الاحيان هذا المريض اللي هو عنده ايدز في المراحل المتأخرة، وخصوصا اللي هي الناس اللي هي ما بتاخدش العلاج، او بمعنى ادق الناس اللي هي مش قايلين لحد او مش عايزين يعرفوا حد ان هم عندهم ايدز، وبالتالي هم معزولين ومنطويين ولا بيروح شغل ولا، وطبعا الحالة المادية بتاعته بتبقى تعبانة، واخد بالك؟ فاحنا بنشجع الجمعيات الأهلية وبنشجع الأهل على ان هم ياخدوا بالهم ويراعوا هؤلاء الأشخاص. النقطة التانية، مريض الإيدز ده زي ما اتفقنا، على فكرة ممكن واحد يكون عنده اتش اي في، وطبعا يعني عشان نفهم دور المجتمع ايه في التوعية، ودورنا ممكن يروح يحلق عند الحلاق اللي انت بتحلق عنده. وطبعا احنا برضك بنوعي الحلاقين ان احنا ما نستعملش الادوات بتاعه الحلاقه من شخص لشخص، لازم التعقيم ولازم التطهير ولازم الموس او المقص او كده، لازم نعمل عمليه تطهير كامله لهذه الادوات. برضك موضوع دكتور السنان، طبعا ده موضوع شائك جدا. وطبعا دلوقتي كل دكتور اسنان عنده اوتوكلاف، وكل الاطباء بيعقموا الادوات بتاعتهم بحيث ان اي جراثيم تموت 100%، على اساس ان طبعا ممكن يكون العيان اللي قبلي كان عنده اتش اي في وممكن ينقل المرض، وبالتالي فلازم نبقى واخدين بالنا من هذا الموضوع. ولازم التطهير والتعقيم يكون برضك ناخد بالنا بالنسبة للولادات. الولادات برضك لازم الأدوات الجراحية المستخدمة لازم تبقى متطهرة ومتعقمة، خصوصا ناخد بالنا في المناطق الريفية أو المناطق البعيدة عن المدن. النقطة التانية في الحوادث، احنا ما يعني ما تخليش الحادثة تعمل لك لخبطة. أنا بقول الكلام ده لزملائي وإخواتي الأطباء والتمريض. لا، ممكن لو احنا اتلخبطنا واستعملنا مثلا حقنة أو استعملنا أدوات جراحية أو إبرة أو حاجة من شخص كان في حادثة لشخص تاني، ممكن يكون الشخصين دول واحد سليم وواحد مصاب، أو ما أنا قاعدي السليم وأنا ما أعرفش إن هو عنده اتش اي في. فلازم تكون كل الحاجات دي في دماغنا، ولازم نكون واعيين جدا جدا من طرق نقل المرض، وواخدين بالنا جدا جدا من ان احنا ما يحصلش مننا احنا كاطباء او كتمريض هذا الموضوع. وكذلك الحلاقين وكذلك الداية في المناطق الريفية تبقى واخدة بالها ان الادوات او المعدات بتاعتها لازم تتطهر وتتعقم وكده. لازم في برضك بعض الممرضات اللي بيولدوا في البيوت لازم يبقوا واخدين بالهم من طرق نقل العدوى من الشخص المصاب للشخص السليم، عشان ما ننقلش لحالات اتش اي في. اتذكر ان احنا كان عندي الحالة دي كانت سيدة وجات لها سخونية فترة طويلة، واحنا ما كناش عارفين سبب السخونية دي، وعملنا التحاليل واشعاعات وكده، وبعدين ما لقيناش سبب لهذا الموضوع. فعملنا اختبار الاتش اي في، فطلع ان هي عندها اتش اي في. طبعا لما طلع ان عندها اتش اي في، احنا اساسا بقينا نبص للزوج على انه
هو السبب. فطبعًا الزوج حَس إن هو يعني زي ما تقول مُتابع بالنظرات بتاعة الأطباء وكده. فمع الأسف هو برضك ليه تاريخ يعني سلبي، وليه علاقات غير شرعية، وبالتالي هو حَس بالذنب وحَس بإن هو يعني مذنب. فعملنا له اختبار الHIV وطلع إن هو ما عندوش HIV. واتضح إن السيدة دهيّة خدت العدوى عن طريق الولادة السابقة. وطبعًا عملنا كشف بعد كده للطفل بتاعها فطلع عنده HIV. دي من ضمن الحالات اللي إحنا بننبه على أهمية اكتشاف المرض قبل ما ينتقل للأطفال. يعني إحنا أساسًا بالنسبة للأمهات أو الحوامل لازم نعمل HIV في أول 3 شهور، وما نكسلش عن الموضوع ده، لأن إحنا لو اكتشفنا إن الأم دي عندها HIV هنحمي البيبي، لأن الأم دي هتاخد علاج، والعلاج ده هيمنع نقل المرض من الأم للجنين. وبالتالي برضك الجنين لما هيتولد ويبقى بيبي بنديله علاج معين وقائي، وبالتالي بيحصل له نوع من أنواع الحماية، وبالتالي ما يجيلوش المرض. فاحنا لازم نكتشف المرض ده. لازم كل أم حامل تعمل الاختبار بتاع ال HIV في أول 3 شهور. وزي ما قلت المرض مش وصمة عار، ما نقلقش وما نخافش. وفي بعض المعامل والجهات السرية اللي احنا نقدر نعمل فيها الاختبارات بسرية كاملة، مفيش أي مشكلة خالص. طيب دي نقطة. النقطة التانية لازم نبقى فاهمين ازاي المرض ده أو الأعراض بتاعته بتحصل ازاي. أولا لما بيحصل دخول للفيروس ال HIV لجسم الإنسان بيمر حوالي أسبوع، 10 أيام، أسبوعين بالكتير. وفي معظم الأحوال بنلاقي زي نوع من أنواع الإنفلونزا، تكسير في الجسم وإرهاق، وبيظهر في بعض الأحيان طفح جلدي على جسم الإنسان. زي ما قلنا بيظهر برضك شوية غدد لمفاوية على خفيف، والجسم بتاع الإنسان بيبقى مرهق وتعبان ومصدع وسخن. لكن ما بنعرفش نكتشف إن ده HIV، لأنه متشابه مع أعراض الإنفلونزا والبرد. فممكن يمر مرور الكرام من غير إحنا ما ناخد بالنا كأطباء. وبعد كده المريض يدخل في مرحلة اسمها نسميها مرحلة الكمون. كمون يعني الفيروس نفسه بيستخبى جوه في جهاز المناعة. ما هو زي ما اتفقنا إن الفيروس ده عايز يهاجم الخلايا اللي هي السي دي 4، اللي هي الخلايا الذكية بتاعة الجهاز المناعي. وبالتالي هو بيستخبى، يقعد سنين، 7 سنين، 8 سنين، 10 سنين مستخبي قاعد جوه في جسم الإنسان، لا تظهر على الإنسان أي أعراض. ممكن تظهر عليه شوية مثلا تضخم في الغدد الليمفاوية على خفيف، لكن في الغالب ما بيظهرش عنده أي أعراض إلا في المرحلة الأخرانية لما السي دي 4 تقل عن 200. يبقى كده الفيروس ابتدى ينشط وابتدى يهاجم خلايا السي دي 4 ويحللها ويكسرها ويموتها. وبالتالي المناعة بتقل جدا، وزي ما اتفقنا بقى بتبتدي تظهر الأعراض بقى اللي احنا قلنا عليها، اللي هي الالتهاب الرئوي بتاع النيموسيستس كارنياي، وتبتدي الجلد يظهر فيه الكابوسي ساركوما، أو يبتدي المخ تظهر فيه اللي هي البرايمري ليمفوما، ويبتدي يحصل له إسهال شديد متكرر، ويحصل هذلان في كل الأعراض دي كلها اللي بتحصل في المرحلة اللي احنا بنقول عليها الأخرانية، اللي هي مرحلة الإيدز. طيب بالنسبة للمريض ده أذكر إن في حالة عبارة عن شاب. الشاب ده أساسا يعني كان متعرف على بعض الشباب اللي مش كويسين،
الأصدقاء اللي هم إحنا بنسميهم أصدقاء السوء. وبعد كده اتعرفوا على شاب تاني، بس شاب تاني عنده ميول مثلية، وبالتالي خدوه في فندق في أحد المدن، وبالتالي حصل لقاء جنسي ما بينهم وبين بعضهم، وأصيب الشخص بتاعنا ده بالفيروس. إذا الشذوذ الجنسي من أهم طرق نقل العدوى. لازم نبقى واخدين بالنا إن موضوع الشذوذ الجنسي ده من أهم مصادر العدوى لمرض الإيدز أو الاتش اي في. بردك في حالة شفناها بردك لما قعدنا نستقصي هو ازاي اتعدى او جات له، لان لازم نعرف العدوى جات ازاي عشان نقدر نحمي بقية افراد المجتمع. اتضح ان في فتاة في الشارع عمل معاها علاقة، وهذه الفتاة متعودة ان هي تعمل مع الشباب بتاع المنطقة علاقات، وبالتالي أصيب من هذه الفتاة. طبعا كان دور مهم جدا للطب الوقائي ان هو يتتبع هذه الفتاة ويحاول بقدر الامكان يشوف الشباب اللي هم عملوا علاقات معاها. وطبعا ده يعني في منتهى الصعوبة، وبالتالي احنا بننبه برضك الشباب ان هذه الاساليب الخطر اللي ممكن تصيبك بفيروس يعني يعرضك للوفاة. نخلي بالنا جدا جدا جدا، وما فيش اي مانع ان احنا نحط موضوع الوقي الذكري ده في بالنا، لان هي اساسا الدول الغربية كلها قلل جدا نسبة العدوى عندهم. فاحنا لازم نوعي شبابنا بأهمية الواقي الذكري والبعد تماما عن هذه العلاقات المشبوهة. برضك كان عندي طالب بيدرس في الجامعة، وبعدين جه هو ووالده، وطبعا لقينا ان هو اساسا عنده اعراض الايدز. ولما يعني انا فاكر ان احنا هذا الولد احنا ما كناش عارفين نقول له ايه، شاب عمره حوالي 19 20 سنة، ومش عارفين نقول له ان انت عندك نقص مرض نقص المناعة المكتسب، مش عارفين نجيبها له ازاي. وطبعا ابوه كان واقف والولد واقف، وطبعا يعني كنا في وضع لا نحسد عليه بصراحة. لكن اضطرينا يعني نبسط له الامور. يعني انت جالك فيروس، والفيروس ده يعني مش خطر وكده. لكن طبعا مهما قلت ومهما عدت، طبعا الاب والابن يعني زي ما تقول يعني متاثرين جدا جدا جدا، لان هم فاهمين يعني ايه ايدز وفاهمين يعني ايه اتش اي في. لما تتبعنا قصه الولد ده لقينا ان كان في خدامه موجوده عندهم في البيت، وحصل علاقة ما بين الولد ده وما بين الخدامة دي. وعرفنا ان في برضك 2 من اصحابه كانوا بيجوا معاه وبيعملوا علاقة مع هذه الخدامة. وطبعا يعني الطب الوقائي تتبع هذا الموضوع. يعني اللي انا عايز اوصله لك ان الموضوع ممكن يوصل لغاية بيتك، وانك انت ما كنتش توعي ولادك، وان ما كانش الشباب والامهات يبقوا واخدين بالهم ومتوعيين وفاهمين ان ممكن علاقة تحصل، وممكن الولد يصاب بهذا المرض الخطير. طبعا احنا طبعا يعني بنعتبره من ضمن الامراض الخطيرة، فلازم نبقى واعيين لطرق انتقال المرض. النقطة التانية اللي انا برضك عايز الفت النظر ليها، عملية العلاج. علاج المرض
عندنا يعني في بلادنا في مستشفيات الحميات العلاج متوفر، وبالتالي لو اي شخص مصاب، طبعا دلوقتي احنا بنبدأ العلاج حتى في مرحلة الاتش اي في، احنا ما بنستناش لغاية لما المريض يجيله ايدز، لا، بنبتدي العلاج على طول في مرحلة الاتش اي في، وبيروح مستشفى الحميات يصرف العلاج بالمجان، مفيش اي مشاكل، وعلاج شهري، وبيتابع مع الدكتور اخصائي الحميات، وبالتالي مفيش اي مشكلة، في منتهى السرية، مفيش اي مشاكل خالص خالص خالص. وبالتالي اي مريض احنا بنقول له والله الموضوع بسيط جدا جدا جدا، انت بس اكشف على نفسك، روح المستشفى، لو انت اتشخصت اتش اي في خد العلاج بتاعك. في بعض الناس بيقول والله انا اتش اي في، خلاص انا هتجوز واحده اتش اي في زي حالتي، واحنا الاتنين بقى يعني نمارس مع بعضينا العلاقه، مفيش اي مشكله. لا، نخلي بالنا ان اساسا كميه الفيروس اللي موجوده عندك مختلفه عن كميه الفيروس اللي موجوده عندها، برضك ناخد بالنا وناخد راي الدكتور استشاري الحميات، يعني ما نعتمدش على افكارنا وخلاص، لا، لازم نبقى نستشير دكتور الحميات، لان انت ممكن تصيبها بنوع تاني من الفيروس، وده ممكن يؤدي الى انهيار الجسم بتاعها. النقطة التانية طبعا لازم نفهم الناس ونوعيهم بإمتى يكشفوا على نفسهم. طب انت عملت علاقة وخايف ان العلاقة دهيت تكون اتعرضت انك انت خدت فيروس الاتش اي في. وانا فاكر جات لي حالة قبل كده، واحد جاي بيكشف على نفسه، فاحنا بنسأله يعني خير مالك الف سلامة، والله يا دكتور انا تعبان وكده وعايز بس اطمن على نفسي اشوف انا كويس ولا لا. ايوه، يعني انت بكح؟ لا. انت بطنك توجعك؟ لا. عندك اسهال؟ عندك ترجيع؟ عندك سخن؟ لا والله يا دكتور انا ما عنديش اي حاجة، بس انا والله يعني من اسبوعين كده كنت مسافر تايلاند ورحت بانكوك، وبرضك عايز اطمن على نفسي. طبعا اول ما قال بانكوك ابتدينا نفكر في ان هو ممكن يكون اقام علاقة مش مظبوطة، وبالتالي لازم نفكر في موضوع الاتش اي في. احنا عملنا له اختبار الاتش اي في وطلع سلبي. لازم نوعي الناس برضك ان اختبار الاتش اي في عشان نبقى متأكدين على الأقل، يعني بيعدي على فترة من دخول الفيروس مش أقل من أسبوعين لثلاث شهور، عشان نتأكد ونعمل الاختبار بتاع ال HIV، مش أقل من ثلاث شهور عشان نقول أوكي إن ده أساسا ما عندوش HIV. لكن في المراحل الأولى ما بيبانش، يعني مثلا لسه عامل علاقة وجاي بعدها بيومين ثلاثة، لا ما بيبانش. ولو ان دلوقتي في بعض الدول الغربية في فرنسا مثلا بيكتشفوا هذا الموضوع دلوقتي بطريقة مبكرة جدا جدا، ودلوقتي حتى بتتباع الكيتس او الاختبار بسهولة، وممكن تعرف اذا كنت انت عندك اتش اي في يعني بمجرد بعد انتهاء العلاقة بيوم او يومين تقدر تعرف اذا كان جالك اتش اي في ولا لا. النقطة التانية برضك اللي احنا نحب نلفت النظر ليها، ان في عشان نكشف على هذا الفيروس بنشوف الاجسام المضادة للاتش اي في. يعني احنا اما بنعمل اختبار اتش اي في اجسام مضادة، الانتي بوديز يعني بتاعت الاتش اي في، وده اللي احنا بنعتمد عليه اصلا في التشخيص. في بعض الاحيان بنعتمد على حاجات تانية، يعني الفيرال لود
بنعتمد برضك عليه في بعض الأحيان. بنشوف السي دي 4. مهم جدا ان انا اقدر اشوف السي دي 4 وصلت لكام، وصلت ل 200، وصلت ل 300، وصلت ل 100، عشان اقدر اعرف الشخص ده يعني مدى الخطورة بتاعت جهاز المناعة وصل لغاية فين. طيب، طبعا العيان ده طبعا بعمل له أشعة على الصدر، بشوف إذا كان عنده ضرر ولا لأ. بعمل له اختبار فيروس بي وسي، بشوف إذا كان عنده أنيميا ولا لأ. بشوف إذا كان عنده إسهال ولا لأ. وطبعا كل حاجة من الحاجات دي بديها العلاج بتاعها. يعني لو أنا أساسا عندي توكسوبلازموزيس، بديله علاج التوكسوبلازموزيس. لو انا عندي نيموسيستس كارنياي في الرئه، التهاب رئوي في الرئه بتاعته، بديله العلاج بتاع الالتهاب الرئوي بتاع النيموسيستس كارنياي، وهكذا. يعني كل مضاعفات لمرض الايدز بنديله بقى العلاج بتاعه، بالاضافه للعلاج الاصلي اللي هو اساسا المفروض ياخده يوميا. شفت انا حاله عباره عن زوج وزوجته سلام، ما فيش اي مشاكل خالص خالص. راحوا احد الدول يقضوا شهر العسل، فعملوا هناك تاتو. مع الاسف اتنقل لهم الاتش اي في عن طريق التاتو. برضك نلفت النظر لموضوع خطورة التاتو. يعني انت اساسا لازم الابر بتاعة التاتو اللي هو الوشم لازم تبقى معقمة، وما تستعملش الا لما لازم تكون معقمة، لان دي اساسا بتدخل الفيروس في جسم الانسان. فهذا الشخص مع الاسف اصيب هو وزوجته، ولكن الحمد لله هم كان عندهم الوعي الكافي ان هم اساسا يروحوا للدكتور. و يعني لما ظهر بعض الاعراض البسيطه عندهم، اكتشفوا هذا المرض بسرعه عن طريق الفحوصات وكده. ولما الام جابت بيبي، احنا لحقنا البيبي ده هوت، والام خدت العلاج اللازم، وبالتالي البيبي ما حصلوش حاجه. وبمتابعه الاب لقينا ان الفيروس لود في الدم زيرو، يعني ما عندوش، هو دخل في مرحله الكمون، ولكن العلاج اللي هو بياخده مسيطر سيطرة كاملة على الفيروس. وبالتالي فهو حتى في العلاقة الزوجية ما بينه وما بين المدام بتاعته مفيش خطورة، يعني هو مش هينقل المرض. كذلك الزوجة لما خدت العلاج مفيش بردك الفيروس لود عندها زيرو في الدم. وبالتالي هما الاتنين اصبحوا عايشين حياة عادية خالص خالص، مفيش اي مشاكل خالص. والزوج بيروح شغله عادي جدا جدا جدا، وصحته كويسة جدا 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 جدا، نتيجة المتابعة ونتيجة الالتزام بالحبوب بتاعته. مفيش عنده اي اعراض، مفيش اي مشاكل خالص خالص. ده بيلفت النظر برضك لأهمية انك انت لو انت بتعمل فحوصات، لو انت اساسا مهتم بصحتك، حتى لو اصبت بفيروس اتش اي في، فاول ما هتاخد العلاج هتبقى كويس، مش هتصيب اي حد تاني. طيب، هل انا يا دكتور عندي اتش اي في، هل ممكن اتزوج من واحده ما عندهاش اتش اي في؟ اولا لازم نبقى فاهمين ان في فحوصات ما قبل الزواج، وبالتالي فحوصات ما قبل الزواج دي بتكشف اذا كان عندك اتش اي في ولا ما عندكش اتش اي في. دي نقطه. النقطه الثانيه، لازم تكون صريح مع شريكة حياتك، انت عندك اتش اي في ولا ما عندكش اتش اي في، لان احنا بنعتبر ده انت كده يعني كانها جريمه، انت كده بتاذيها وما بتقولهاش. طيب، انا هفترض ان اتنين بيحبوا بعض، والزوج عنده اتش اي في ولكن بياخد العلاج،
وقال لخطيبته والله انا عندي اتش اي في، هل ممكن يتزوجوا؟ اه طبعا ممكن يتزوجوا، مفيش اي مشاكل خالص. ليه؟ لان نقل العدوى منه ليها يعتبر زيرو طالما ان هو بياخد العلاج. للدرجات يا دكتور؟ ايوه للدرجات دي، هو طالما بياخد العلاج اصبح غير، يعني درجة العدوى بتاعته زيرو، الفيروس نفسه ما بيبقاش موجود حتى في الدم. فايه المانع ان هم يتزوجوا؟ يعني ايه المانع انك انت تتزوج من واحدة سليمة؟ بس لازم بشرط ان هي تبقى عارفة، لان هي لو مش عارفة انت كده عملت جريمة، انت كده تعاقب قانونا، انت كده اذيتها وما بلغتهاش، او انت اساسا تلاعبت في نتيجة فحص ما قبل الزواج، او غشيت فحص ما قبل الزواج، كده يبقى انت برضك عملت جريمة. لا، احنا لازم نفهم الناس ان الموضوع بسيط، وانك انت مجرد بانك انت بتاخد العلاج بتاعك انت بتبقى كويس طبيعي جدا جدا، وبتروح شغلك عادي جدا جدا. طيب، بمناسبة حكاية الشغل دي، انا كان عندي مريض زمان، موظف محترم جدا جدا، ويعني مدير، وكان عنده اتش اي في، ومع الاسف الشديد ما كانش ملتزم بالعلاج بتاعه. ليه؟ طبعا هو عنده احساس بوصمة عار، وبالتالي خايف حتى يروح للمستشفى عشان ياخد العلاج بتاعه ولا حد يشوفه. ايه اللي حصل؟ هذا المريض اصيب بالايدز، ولما اصيب بالايدز جاله اسهال متكرر ونقص في الوزن، جاله اتش اي في ويستنج سندروم، وده احد مضاعفات الايدز. يعني هو دخل في مرحله اللي هي الاخيره من الاتش اي في، هو ولا بقى قادر يروح شغله، ولا بقى قادر حتى يخرج من البيت. وده نتيجه ايه؟ نتيجه ان هو محرج حتى ياخد العلاج ويصرفه من المستشفى، هو مش عايز يروح المستشفى لحد يشوفه ويعرف. لا، الموضوع بيتعمل بسريه كامله، فما تقلقش من الموضوع ده خالص. علاج مريض الايدز بيتم بسريه، وصرف العلاج بيتم بسريه، والمتابعه بتاعه المريض بتتم بسريه، مفيش اي مشكله. لكن انا بوجه التوعيه برضك للناس العاديه، لاولادنا ولبناتنا، لان في برضك عندنا مشاكل في المدن السياحيه الساحليه. بعض الشباب نتيجه الظروف الاقتصاديه وكده بيروح هذه المناطق ويتعرف على فتيات أجنبيات. وأنا فاكر كان في فيلم عربي عن هذا الموضوع، إن العلاقة ما بينك وما بين فتاة أجنبية ممكن تؤدي إلى إنك أنت تصاب بفيروس ال HIV. أنت مش واخد بالك من الموضوع. لا، لازم تبقى عندك وعي، وما تندفعش آه، يعني بالرغبة الجنسية وتضيع نفسك. لازم نبقى واخدين بالنا كويس جدا ان لما يبقى في علاقة ما بينك وما بين فتاة أجنبية أنت ما تعرفش عنها أي حاجة خالص، وحصلت علاقة، لازم تبقى أنت عندك الوعي الكافي، ولازم تستعمل الواقي الذكري. مش عيب، لازم يبقى أنت عندك وعي وفهم. وطبعا هو أساسا الدين بتاعنا بيمنعنا وبيحذرنا من العلاقات المشبوهة. وبالتالي أنا برضك يعني بنتهز الفرصة دي برضك وأقول لأبهاتنا ولأمهاتنا ولإخواتنا ولزملائنا إن إحنا نحاول بقدر الإمكان نبسط موضوع الزواج. يعني المهر المرتفع جدا والحاجات المبالغة فيها في تأسيس البيت والفلوس، طبعا الشباب دلوقتي يعني
بيبقى الدخل بتاعه بسيط في مقتبل العمر، وبالتالي أساسا كلما سهلنا موضوع الزواج كلما الشاب والفتاة كانوا في مأمن من هذا المرض. وبالتالي أنا بقول للمجتمعات بتاعتنا المحافظة المتدينة الشرقية، كل ما زوجت ابنك أو بنتك في سن مبكرة وحمتهم من العلاقات الغير شرعية والعلاقات السيئة والعلاقات المشبوهة دهيت، يكون أفضل. هو ده مفتاح الأمان ومفتاح الضمان بالنسبة لمجتمعاتنا، لأن إحنا أساسا طبعا انتوا زي ما انتوا شايفين النت، الأولاد والشباب شايفين كل حاجة، وبالتالي الشاب أو الفتاة عايزين يقلدوا، عايزين يشوفوا، لأن دي ثقافة غربية. الثقافة الغربية دي مع الأسف الشديد بتهاجم الثقافة الشرقية بتاعتنا وبتضربها في مقتل. فاحنا بنحذر الأبهات والأمهات من التغالي في الأمور وتبسيط الأمور للشباب، بحيث إن الشاب أو الفتاة يبقى سهل بالنسبة لهم موضوع الزواج. لأن أنا ملاحظ في الفترة دهيت يعني مع غلو الأسعار ومع الحالة الاقتصادية العامة، إن فكرة الزواج بقت بعيدة عن نسبة كبيرة من الشباب. وده نتيجة إن هو أساسا مسؤولية جامدة، وهيجيب منين فلوس لمهر وشبكة وتأسيس وعفش ومصاريف شهرية وكده. وبالتالي بعض الشباب بيحصل له نوع من أنواع الإحباط أو الاكتئاب من فكرة الزواج، لأنها مسؤولية كبيرة قوي عليه، على إن هو يعني يفتح بيت. ده دورنا إحنا، دور الأب ودور الأم، لازم يبقى عندنا وعي وفاهمين. طب إحنا أساسا لو ما بسطناش الأمور دي لأولادنا ولشبابنا، إيه اللي هيحصل؟ هيجي لهم مرض الإيدز، هيجي لهم الاتش اي في، هنوقعهم في الغلط. وزي ما قلت لكم أنا باعتباري استشاري حميات، فأنا شفت مشاكل كتير لشباب وقعوا في الغلط غصب عنهم، واحنا كأبهات وأمهات عمالين نكابر وعمالين نعاند. ويعني والثقافة الغربية يعني اقتحمت ثقافتنا الشرقية، وأصبح دلوقتي في نوع من أنواع الحرب الهائلة على معتقداتنا وعلى تقاليدنا. وبالتالي احنا اساسا مش هنقف احنا مكتوفين الايدي ونقول لا اصل لما تستعد، طب لما تجيب شقة، طب لما مش عارف. لا، الشاب مش هيستنى كل الحاجات دي كلها، والبنت مش هتستنى كل المشاكل الاقتصادية اللي احنا كمجتمع سبب فيها. وطبعا الأجيال سواء جيلي أو أجيال تانية كانت سبب في المشكلة بتاعتنا. لا، احنا نبسط الأمور على أولادنا، وكل ما كان الموضوع بسيط كل ما احنا حمينا أولادنا من هذا المرض الفتاك. طب في ناس بتسأل، طب هل يا دكتور المرض ده ليه لقاح؟ والله الأبحاث اتعملت على مر السنين اللي فاتت دي كلها، ولكن حتى الآن لم نصل إلى لقاح لهذا المرض. إيه السبب؟ السبب إن هو بيهاجم الجهاز المناعي، وبالذات الخلية السي دي 4 التي ليمفوسايتس دهيت، اللي هي المايسترو او اللي هي الاوركسترا بتاعه الجهاز المناعي، اللي هي بتاعه الذاكره بتاعه الجهاز المناعي. وبالتالي في صعوبه في ان احنا ننتج لقاح معين ضد هذا الفيروس. ولكن الابحاث على قدم وساق، وطبعا الابحاث حاليا برضك على قدم وساق عشان نوجد اقراص او حبوب او حقن تشفي المريض تماما. طبعا ده هو ده اللي احنا عايزينه، لان هو المريض هو بياخد الاقراص بتاعته يوميا وبصفه منتظمه، وبيراجع الطبيب بصفه منتظمه. لو حصل له اي مشاكل او اي مضاعفات او اي حاجه بيراجع الطبيب بتاعه. لكن لغايه دلوقتي هو ما حصلوش شفاء يعني كامل.
طبعا ده يعني في بعض الأحيان ممكن يؤدي إلى يأس أو اكتئاب لبعض الحالات. أنا دكتور ما خفتش، أنا أساسا لو بطلت العلاج أسبوع أو 10 أيام الفيروس هيهاجم جسمي ويقتلني ويموتني. طبعا آه، كون العلاج مجاني ده شيء كويس جدا جدا، مع انه غالي. الا احنا في المنطقه العربيه بتاعتنا المستشفيات بتوفره بالمجاني، وده شيء يعني ممتاز جدا جدا جدا. وعشان كده زي ما بقول لكم انا بشجع المرضى على ان هم يروحوا المستشفيات وياخدوا العلاج بتاعهم ويتابعوا الحاله المرضيه بتاعتهم، وما يسيبوش نفسهم للمرض، وما تيأسي وما تخافش. لا، حياه الشخص اللي هو عنده اتش اي في تقريبا نفس العمر الافتراضي للشخص العادي، طالما بياخد العلاج وبيتابع، تقريبا نفس العمر الافتراضي للشخص الطبيعي. امتى بيحصل ان المريض يحصل له مضاعفات وفاة؟ لو ما خدش العلاج. في هذه الحالة في خطر. لو ما خدتش العلاج هتحصل لك مضاعفات، وبالتالي لما تحصل لك مضاعفات نسبة الوفيات هتزيد. يبقى اذا انت كمريض لازم تلتزم بالعلاج وما تتكسفش وما تخافش. واخد بالك انت ازاي؟ عادي زيه زي اي فيروس، كانك عندك فيروس بي، كانك عندك فيروس سي، مفيش اي مشكله خالص. روح المستشفى خد العلاج بتاعك. بالنسبه لدور الزوجه، بالنسبه للزوجه طبعا احنا طبعا لما بنلاقي زوج عنده المرض طبعا شيء طبيعي ان احنا بنحلل الزوجه. طيب هفترض ان الزوجه عندها، مفيش اي مشاكل برضك، هنحذرها ونفهمها ان ممكن يكون الفيروس بتاعه غير الفيروس بتاعك، وبنعمل الاحتياطات برضك اللازمه، وبنعمل فحوصات اضافيه، وبنطمن وبنشوف الدنيا فيها ايه. طب افرض بقى ان الزوجه ما عندهاش الفيروس، الزوج بس هو اللي عنده الفيروس. طبعا هي ليها حريه القرار، عايزه تتطلق هتتطلق، عايزه تعيش مع الزوج مفيش اي مشكله خالص، عادي. الزوج طول ما هو بياخد العلاج بانتظام وبيتابع حالته، هو زيرو فيروس لود، وبالتالي الدم بتاعه بيبقى تقريبا خالي من الفيروس، بيبقى نيجاتيف، وبالتالي مفيش اي مشكله خالص من العلاقه الزوجيه والعلاقه الحميميه، مفيش اي مشكله خالص خالص. وطبعا احنا بنفضل استعمال الواقي الذكري. اذا كل ما كان المريض بتاعنا عنده الوعي وعنده المعلومات، وكل ما المجتمع بتاعنا بقى عنده الوعي وعنده المعلومات، وكل ما كان الجمعيات الأهلية خصصت مبالغ معينة مساعدات لهؤلاء المرضى، لأن طبعا دول ما في بعضهم مش عارف يشتغل، قاعد في البيت، قاعد في أوضة وحاسس إن هو منبوذ. وطبعا في بعض الأسر بتعامله معاملة سيئة من حيث الأكل، من حيث الخدمة، من حيث الحمام، من حيث يعني بتبص له كأنه وصمة عار. لا، احنا عايزين نغير. الهدف من الفيديو ده ان احنا عايزين نغير اسلوبنا وطريقتنا في التعامل مع الفيروس كمجتمع عربي. ليه؟ لان احنا كمجتمع عربي لو خدنا الامور ببساطة، المريض ده هيتشجع وهيروح ياخد العلاج بتاعه، وبالتالي انا مش هلاقي خطر، هلاقي كل المرضى او معظمهم هيبقوا متسجلين، كلهم بياخدوا العلاج، كلهم متابعين، وبالتالي فرص العدوى هتبقى قليله قوي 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 بالنسبه للاشخاص السلام. طيب لو المجتمع استمر في ان هو يوصم هذا الشخص بالعار، وبالتالي الشخص ده اصبح منبوذ، ما بيشتغلش، ما بيتعلمش. ما هو لو راح المدرسه
زملائه مش هيتعاملوا معاه، ما هو لو راح الشغل زملائه مش هيتعاملوا معاه، فالمريض ده مش هيتابع، وفي نفس الوقت هيروح يحلق، فممكن يصيب حد تاني، هيروح يعمل عملية وما يقولش للدكتور، وبالتالي هيصيب ناس تانية. بالك انت ازاي؟ احنا بقدر الامكان كل لما كان الموضوع ببساطة وبشفافية، كل لما لقينا ان المرض بيقل. وطبعا برضك نحب نقول ملحوظة ان في بلادنا، في منطقة البحر الابيض المتوسط، في المنطقة بتاعتنا العربية، نسبة الحالات في زيادة زينا زي العالم. فاحنا عشان نكتشف هذه الحالات مبكرا ونديهم العلاج المناسب، لان في بعض الناس مش متخيله ان في علاج، هي بتقول لك علاج ايه؟ لا، ده انا هموت. لا يا سيدي، انت مش هتموت ولا حاجه، ما تخافش، ما تقلقش خالص من الموضوع ده خالص، انت هتعيش حياه طبيعيه وهتشتغل وتتعلم وهتسافر فاكرين زمان؟ زمان اول ما اكتشفنا المرض سنه 81 ما كناش نعرف عنه معلومات كتيره، وكن معلوماتنا ان هو ده مرض قاتل. وكان في بعض الدول كنا بنحجز هؤلاء المرضى في مستشفى يعني معزولة، مستشفى عزل، وكان كأنهم مسجونين، وبالتالي اللي يهرب منهم بنبلغ الشرطة يعني الحق يا جدع، ده في مريض هرب من مستشفى العزل وعنده ايدز، وناس تخاف وتتعب. زمان الوضع ده ما بقاش موجود. في بعض الناس متخيلة لغاية دلوقتي ان مريض الايدز مكانه مش في البيت، مكانه مش في الشغل، مكانه في المستشفى فقط لا غير، بنحطه في مستشفى ونقفل عليه. لا، دي فكرة غلط، احنا ما بنعملش كده دلوقتي. مريض الاتش اي في ده مريض شخص عادي عنده فيروس بيتعالج وبيكون تماما زيه زي الاصحاء، مفيش اي مشكلة. كل الفكرة ان انت ما تستعملش الموس بتاعه، ما تستعملش المقص بتاعه، ما تستعملش القصافة بتاعته، ادوات الحلاقه بتاعته بتكون خاصه بيه فقط لا غير. يعني الحاجات لما بيروح لدكتور بيقول له والله يا دكتور انا عندي اتش اي في، عشان الدكتور يبقى يعمل الاحتياطات اللازمه. زي ما قلت لكم، هو لو ما قالش للدكتور، هو ليه ما بيقولش للدكتور؟ واحب اقول لكم برضك ان انا شفت حالات زي كده. يعني انا شفت حاله مريض مكسور فعايز يعمل عمليه في دراعه، فعملوا له الاختبارات، طلع اتش اي في ايجابي. مع الاسف انا بقول لكم الحقيقه، مع الاسف وجد صعوبه في انه يلاقي حد يعمل له العمليه. لا، احنا ما وصلناش برضك للمستوى ده. احنا برضك لازم نوعي الاطباء، ولازم نوعي التمريض، ولازم يبقوا فاهمين ان مفيش اي مشكله خالص ان انت تعمل عمليه لمريض اتش اي في، بس تاخد الاحتياطات بتاعتك، وطاقم التمريض بتاعك ياخد الاحتياطات بتاعه، لان هو الموضوع موضوع انساني. انا مقدر جدا ان انت خايف تتعدي، طبعا طبعا طبعا، عندك ألف حق طبعا، أنت خايف تتعدي، وبرضك الممرضة خايفة تتعدي، عندها ألف حق طبعا، وخايف الدم يطرطش على عينيك وعلى وشك، وخايف الإبرة تشك. عندك حق وعندك ألف حق، لكن هي المهنة مهنة إنسانية أولا وأخيرا. يعني مريض مكسور محتاج عملية، وعرفنا إن هو عنده اتش اي في، لازم نعمل له العملية اللي هو محتاجها. في نفس الوقت لازم ناخد الإجراءات الوقائية عشان نأمن بيها أوضة العمليات والأجهزة بتاعتنا، وإن إحنا أساسا محدش من التمريض بتاعنا يصاب، أو محدش من الأطباء المساعدين بتوعنا يصاب. لا، لازم نبقى واخدين بالنا، مفيش أي مشكلة خالص، عندنا الوعي إن إحنا نحمي نفسينا. دي من ضمن النقط اللي إحنا بنحاول بقدر الإمكان نلفت النظر ليها
زي ما قلت لكم، هو مفيش دواء واحد. طبعا احنا عندنا مركبات كيماويه كتيره ل لعلاج او لعلاج المرض نفسه. لكن القرص نفسه اللي احنا بنديه للمريض ده بيبقى فيه عاده 2 من المركبات او 3 من المركبات. وهذه المركبات دي بتمنع انتشار الفيروس في جسم الإنسان، وبتمنع من تكاثر الفيروس. يعني على عدة مراحل بنحاول بقدر الإمكان نخلي الفيروس كأنه معزول أو مسجون جوه جسم الإنسان، مش قادر يتحرك، كأنك بتكتفه عشان ما تدلوش أي فرصة إن هو يهاجم الخلايا اللي هي سي دي 4 دي. لأن هو أساسا الهم الرئيسي بتاعه الفيروس ده ان هو لما بيدخل جسم الانسان عايز يهاجم هذه الخلايا. احنا دورنا بنديله القرص ده، بيبقى فيه عدة مواد. كل مادة منهم بتخش في مرحلة معينة بتحجم هذا الفيروس على انه ما يهاجمش السي دي 4. وطول ما السي دي 4 نسبتها فوق ال 500، طول ما انا مطمن تمام الاطمئنان مفيش اي مشكلة خالص. المشكلة بتحصل من ايه؟ ان الفيروس ده بيبتدي يهاجم السي تي 4 ويقلل العدد بتاعها. بدل ما هي كانت مثلا فوق ال 500 خليها 400 300 وصلت لتحت ال 200. اول ما توصل لتحت ال 200 خلاص المريض ده دخل في ايدز، نقص المناعه المكتسبه. وبص الاقي العيان ده ابتدت بقى الاعراض اللي احنا اتكلمنا عنها وذكرناها من امراض مثلا زي اورام، زي ميكروبات انتهازيه تبتدي تبان. في بعض الاحيان انت بتكشف كطبيب على المريض، اول ما بنبص للعيان كده هزلان تعبان، عنده سخونيه فتره طويله، عنده فطريات كتيره في الفم، لازم تحط من ضمن الاعتبارات بتاعتك في التشخيص الاتش اي في. ما تنساهوش، سواء كان راجل او كسيده. حط في ذهنك الاتش اي في، خصوصا الناس اللي عندها سخونيه فترات طويله. يعني في عيان يقول لي والله خدت المضادات الحيويه كذا وكذا وكذا مفيش فايده يا دكتور، انا سخن بقالي شهر دلوقتي. يبقى ده لازم نعمل له اتش اي في. عيان تاني، يا دكتور ده انا عندي قرح في الفم وفطريات انا مش عارف اخلص منها، كل شويه اخد جل واخد غرغره واخد مضمضه ومفيش فايده. لا، يبقى لازم نعمل اختبار اتش اي في. انا عايز بقدر الامكان الفيديو بتاعي ده يكون كنوع من انواع التوعيه لشبابنا ولزوجاتنا ولامهاتنا، ونحاول بقدر الامكان زي ما انا قلت نبسط موضوع الزواج بالنسبه للشباب، بحيث ان احنا مفيش اي مانع ان احنا يعني نبسط الامور. بلاش الحاجات المغالى فيها، بلاش لازم شقه تمليك، لازم دخل لا، دخل ايه؟ هو يعني دخل ايه اللي انت عايزه لعريس بنتك؟ انت يكفي انك انت بتجوز بنتك لراجل يحافظ عليها بقدر الامكان. كده انت بتعصمه من الخطأ وبتعصم بنتك برضك من الخطأ. ارجو تكون الرسالة دي وصلت لكل اللي بيسمع الفيديو. ونحاول بقدر الامكان، انا برضك بوعي اخواتي وزملائي الاطباء ان هو يحط فكرة تشخيص الاتش اي في في باله دايما. وبرضك بنوعي الامهات الحوامل في اول 3 شهور ان هم لازم يعملوا تحليل الاتش اي في، عشان لو طلع فيه اتش اي في مفيش اي مشكله، عادي خد الامور ببساطه. نحمي الجنين ونحمي الزوج، مفيش اي مشاكل خالص. واخد بالك انت ازاي؟ انما فكره حكايه ان احنا نكبر دماغنا وتحليل ايه يا دكتور؟ يعني بعض المرضى لما بتيجي تطلب اختبار
الHIV. لا يا دكتور معقولة! معقولة أنا عندي إيدز يا دكتور؟ لا، لا، لا يا دكتور، لا أعوذ بالله. لأ، الطب ما فيهوش كده، لازم بقدر الإمكان ناخد الأمور ببساطة وبطريقة منطقية وبطريقة علمية، ونحط تشخيص الHIV في بالنا علشان نقدر نوصّل المريض للطريق السليم. باشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.